هل تعلم أن الكنغر هو الحيوان الوحيد الذي يتحرك بالقفز على قدميه الخلفيتين بشكل دائم؟ الكنغر يعيش في أستراليا ويتمتع بأرجل قوية وذيل طويل يساعده على التوازن أثناء القفز. يمكن للكنغر أن يصل إلى سرعة 60 كيلومترا في الساعة ويقفز لمسافات تصل إلى 9 أمتار في قفزة واحدة. كما أن الكنغر يعرف بوجود كيس في بطن الأنثى يسمى الجراد، حيث تحتضن صغارها وترضعهم حتى يكبروا بما يكفي للخروج.